السلام عليكم. معكم علي مراشان ايزي تيست. اليوم حبيت ندير اون بتيت فيديو على ان برودوي سي اون سمارت ووتش، ساعة ذكية. لا مارك ا بلس ووتش كما راكم تشوفوا. شريتها من لو سيت غير باست. لو سيت غير باست سيت انترنت. سي اون مارك شينواز كما راكم تشوفوا. نديرو ان بتي ديبالاج، نديرو الديبالاج تاعها. يعني تجي في كارطونة سامبل بازيك، عينيك مكتوبة بشينوية. نديرو نفتحو العلبة نشوفو واش فيها. جينيرالمون لي سمارت واتش هادو ما تجيش فيهم حاجة كبيرة، دونك يجي فيهم الساعة، لو كابل تاع باش نشارجوه، باش نشارجيوها، و المانيول ديتيليزاسيون سي تو. فيها لو كابل يو اس بي، ميكرو يو اس بي كالعادة، سي ستوندار. عينيك وعندنا المانيول ديتيليزاسيون بالونجلي، اون اونجلي وبشينوية. حنا اللي تهمنا سي لونجلي، باسكو الشينوية مكاش بزاف اللي يعرفوها. ليوتيليزاسيون تاع الساعة هادي ساهلة، دونك ماشي حاجة واعرة، هادي سامبل. شوفو لا مونطر تاعنا. هاد الساعة الذكية سي اون مونطر، لا فورم تاعها الي كاري كيما راكو تشوفو، مخدومة اون بلاستيك و بالميطال تاني كيما راكو تشوفو. هاديك هاديك لو براسلي تاعها بالكاوتشو مخدوم، براسلي دو بون كاليتي، لا فينيسيون تاعها مليحة يعني كوريكت كيما راكم تشوفو. براسلي تاعها لي تيكستوري كيما راكم تشوفو فيه، شوفو باش ما يجليسيش، ومام لا ماتير اللي مخدومة بها مليحة، مام كي توشيه مليح تما يلي دو حنين كيما نقولو بالعربية. نشوفو لا موتور تاعنا. هايليك نشوفو في لا فاصاد عندنا ليكرون فيه 1.54 بوس، 1.54 بوس، تي اف تي ال سي دي كيما راكو تشوفو. لا دونسيتي البيكسل تاعها لا ريزوليسيون فيه 240 فوق 240 بيكسل، 240 هكذا 240 هكذا. عندنا اباري فوتو تاع 0.3 ميجا بيكسل. عندنا ميكرو هادي من الجهة الفوقانية. من الجهة التحتانية عندنا لاباف البارلور باش نهضرو، باش نسمعو بليتو. باش نهضرو منا لو ميكرو و لو بارلور باش نسمعو، كسوا لي فيشي اوديو اللي عندنا في الساعة هادي، ولا الهضرة، باسكو كي نقوم بمكالمة هاتفية، باسكو الساعة هادي اللي اوتونوم. دونك واش معناتها اوتونوم؟ دونك الساعة هادي نقدروا نديرو بها مكالمات هاتفية، باسكو تجي فيها اون بوس، نقدروا نديرو فيها اون بوس، و ميم طون نزيدو لها اون كارت ميموار، باسكو لا ميموار الداخلية تاعها صغيرة. دونك دو بريفيرونس نزيدو لها اون كارت ميموار، بطاقة ذاكرة باش نزيدو طاقة الاستيعاب تاع الساعة هذه. من الجهة اليسرى لاغوش عندنا لو بوطون باور، وعندنا هنا اون بتيت طراب فيها ان كاش بالكاوتشو باش ما تدخلش لابوسير، باش ما تدخلش الغبرة تاع الشارجور، الغبرة ولا الماء ولا سي صا. هذه هي. من الجهة اليمنى ما عندنا والو، فيها والو من الجهة اليمنى كما راكم تشوفوا. ومن الجهة السفلى من التحت كيف ما عندنا والو. هذه من الجهة التحتانية سيتون طراب تتنحى. هذه راكم تشوفوها دوك شوية هكذا نديرو ديمونستراسيون كيفاش تتحل. نعاودو نشوفو الشكل الخارجي للساعة الذكية هذه. هيك
بون فيما يخص السمارت ووتش هذه عندنا فيها اون كارت ميموار تقدر لا كاباسيتي تاع لا كارت ميموار اللي نقدروا نديروها لها حتى ل 32 جيجا. فيها اون بوس وفيها بروسيسور تاع 530 ميجا هرتز. سي ميدياتك 6260 A. فيها اون ميموار انترن تاع 64 ميجا بلس 128 ميجا تاع لا رام. بون فيها بلوتوث 3.0 وفيها اون باتري تاع 550 ملي امبير وتسيبورتي فيها لا لونغ فيها الفرنسي دونك با سوسي. بون لي ديمونسيون تاعها فيها 4 سنتيمتر هكذا. فيها 2.35 ملي سنتيمتر هكذا وفيها 1.23 مليمتر ديبيسور 1, سمحولي 1.23 سنتيمتر ديبيسور. دونك لي ديمونسيون تاعها ملاح ماشي كبيره بزاف وماشي صغيره دونك على حساب اليد تاع الانسان. دونك ماشي نشوفوا نحلوها نشوفوا كيف ابري كيفاش دايره من الداخل. وكاين هنا اون بتيت فونت كيما راكم تشوفوا باش نحلوها بهذه الطريقه هذه. دونك هاي لك الاطراف التحتانيه. هنا نشوفوا كيما راكم تشوفوا هنا لا باتري عندنا تاني باش نحلوها. هاي لا باتري تاعها كيما راكم تشوفوا باتري صغيره على حسب لا موتور باسكو كيما نقولك فيها بروسيسور صغير دونك ما تكونسوميش بزاف لا باتري. يعني فيها 550 ملي امبير. ولا باتري تاعها لي ديسپونيبل سي لو سيت غيرباست دونك تحبوا تزيدوا تجيبوا اون اوتر باتري ما كاش مشكل با سوسي. نشوفوا بون من الداخل. بون هنا عندنا كيما راكم تشوفوا لومبلاسمون تاع لا بوس سي اون ميكرو سيم. لا فورم تاعها سي اون ميكرو سيم ماشي الكبيره كاع وماشي صغيره اللي يجي في الوسط كيما بار اكزومبل نعطيكم مثال كيما تاع الايفون 4. وهنا عندنا لومبلاسمون تاع لا كارت ميموار لا فورم تاعها سي لا ميكرو اس دي. بون لا كاباسيتي تاعها نقدروا نديروها ميكرو اس دي حتى ل 32 جيجا دونك 4 جيجا جي 1 جيجا جي 8 جيجا جي و 16 جيجا جي و 32 جيجا جي دونك با سوسي نقدروا نديروا لها كارت ميموار حتى 32 جيجا الماكسيموم. بون على حساب الكونستركتور هو اللي تما مكتوب 32 جيجا. والطريقه باش نعاود نرجعوها سهله بسيطه جدا ماشي كومبليكي هكذا اللي طري سامبل. نشعلوا لا موتور تاعنا باش نشوفوا ابري واش فيها. بون اون بليس كيما قلت لكم سي اون موتور اوتونوم دونك نقدروا نستعملوها بلا بوس واللي ما يحبش يستعملها بلا بوس يقدر يستعملها فيا بلوتوث دونك يروليها مع التليفون تاعو. وكيما قلنا كيما هضرنا سابقا في لي موتور كونيكتي اللي درت عليهم ان تيست سابقا تما تقدر تيتيليزيها تما مع التليفون تاعك. دونك واش عندك في التليفون تاعك تشوفوا له دونك تلحقك اس ام اس تشوفوا هنا تلحقك مكالمه هاتفيه تاني تقدر تريبوندي منها وتتكلم ديريكتومون مع الساعه الذكيه هذه. بليش فيها دي كيما يقولك دي زوبسيون فيها دي فونكسيوناليتي مليحه تاع سبور باغ اكزومبل بيدومتر باغ اكزومبل تكوموندي لاباري فوتو تاع التليفون تاعك منها ولا تحب تيتيليزي لاباري فوتو تاعها ديريكتومون هنا ولا تيتيليزي لاباري فوتو تاع التليفون تاعك تقدر تبعث لي ميساج. بون كي تبعث ميساج من التليفون تاعك بالتليفون تاعك ولا تحب تبعث ميساج ديريكتومون من لابيس لاي هنا تما عندك لو شوا ما بين تيتيليزي لابيس تاع التليفون تاعك ولا تيتيليزي لابيس اللي ديرها لهنا. دونك سا ديبون كل انسان كيما تحب نتا دونك عندك ان شوا فريمون كيما يقول لك نتا حر واش راك حاب تستعمل. تحب دير لابيس
تستعمل لابيس لايله هنا، ولا تستعمل لابيس تاع التليفون تاعك. بون هنا عندنا لا فونكسيوناليتي تليفون، فهم ليك ابل اون ابسونس، ابل افيكتيف، جورنال دابل، عندك كلش هنا الميساج، تقدر تكتب ان ميساج هاوليك ان كلافي. بون لازم توالفو باسكو لو كلافي هذا شويه صغير، دونك صعيب شويه باش توالفو. كيما تشوفوا هنا باش نباسيو لي ان ابل فورمي. بعد هنا عندك لو شو، تحب تيتيليزي لابيس لوكال ولا فيا بلوتوث من التليفون تاعك، المكالمة تجري على عن طريق الهاتف النقال تاعك. هنا لوبسيون بلوتوث، وهنا عندنا تاني تاع لي ميساج. هنا تكوموندي لاباري فوتو تاع التليفون تاعك، تحب دير سيلفي ولا تحط التليفون تاعك وتاكتيفي تاخد تلتقط الصورة ديريكتومون من الساعة. هنا بيدومتر، البيدومتر هذا يقيس لك عدد الخطوات اللي مشيتهم في النهار ولا في مدة معينة. باغ اكزومبل كي تروح دير ان فوتينغ ولا تروح تمشي ولا، دونك تبروغراميه وتشوف شحال مشيت والسعرات الحرارية اللي حرقتهم، لي نومبر دي كالوري اللي حرقتهم في الوقت هذاك اللي مشيت فيه. هنا هذه تاني سي اون فونكسيوناليتي، سي اون اوبسيون. هذه تاني باش مليحه تساعد العباد اللي الانسان تسمى اللي يخدموا في المكاتب في المكتب، باش دير لهم رابال باش كي يقعدوا تسمى دير لهم رابال باش ما ينضروش بزاف، باش تسمى باش تعاود تنوض باش تدير اون بوز. هنا تاني تقيس لك يعني في النوم تاعك كي ترقد، تما تعرف لا كاليتي تاع الرقاد تاعك، ولا رقدت مليح ولا ما رقدتش مليح، باسكو في ان ديتيكتور دو موفمون. دونك كي ترقد هو يديتيكتي لك تما لا بوزيسيون اللي رقدت فيها، تما ولا تقلبت بزاف ولا ما تقلبتش بزاف، تما من بعد هو يدير ان كالكول ويعرف تما ولا النوم تاعك كان مليح ولا كان سيء. هنا بون هادي سي لو كود كيو ار. دونك هاد لو كود هذا باش تيليشارجي لابليكاسيون تاع الساعه هادي باش تسينكرونيزيها مع التليفون تاعك. هنا باش تحوس على التليفون تاعك لما تخليه في لاشومبر ما عرفش تعبس هاد الاوبسيون هادي. هنا عندك الارم، هنا عندك اون هورلوج مونديال يونيفرسال باش تعرف الوقت بابري في العالم. هنا عندك اجندا، هنا عندك لي بروفيل تريغلي على حسب ليك كي تكون برا ولا كي تكون في المكتب كي تكون في المنزل، تما لي صوندري كيفاش يصوندي ولا يفيبري لك. هنا عندك لي تام، سا ديبون لو شوا كل انسان وكيفاش يحب. عندك ثلاثة اختيارات، هذا نوار بلون الاخر بلو كولور. هنا عندك ليكتور اوديو باش تسمع لي فيشي اوديو اللي في الساعه تاعك ولا في اللي في موجودين على المستوى يعني بطاقه ذاكره لك دايرها في الهاتف النقال تاعك. هنا عندنا ديكتافون، هنا كاميرا اباري فوتو. لما يديك هنا قلنا بلي ما كشتير اون كارت ميموار. دونك هنا سيليكسيوني بطاقه الذاكره اللي راهي في كيما راكم تشوفوا هايليك اباري فوتو. un appareil photo bon qualité تاعها n'est pas exceptionnelle. bon l'appareil photo تاعها 0.3 ميجا بكسل، دونك حاجة يعني ماشي حاجة كبيرة بزاف. هنا اونجسترور فيديو باش تاخد ديسان صغار هكذا. هنا باش تشوف لي فيديو لي فوتو اللي في التليفون تاعك ولا اللي في لاكارت ميموار، ما انت عندك لو شوا.
هنا عندك الساعة باش تريقلي لالارم. هنا نافيغاتور. بون هاد الساعة هادي ما تسيبورتيش لا 3 جي، دونك تسيبورتي لا 2 جي. دونك نافيغاتور هذا تقدر تسمع الأغراض، يعني ماشي فريمون تسمى كاع تستعملو كيما ان سمارت فون، تسمى حاجة خفيفة باسكو سيتي نافيغاتور انترنت. لازم حتى نديرو لابيس و نريغليو بارامتر. لي زوبسيون هادو جينيرالمون يمشيو كي نديرو لابيس. انا جيستيونير باش ندخلو نشوفو لي فيشي تاعنا كسوسوا لي راهم في تليفون ولا اللي راهم في بطاقة ذاكرة في لاكارت ميموار. هنا كالكولاتريس. هنا عندنا تويتر فيسبوك بيان سور يمشيو بالانترنت، مي مالوروزمون بلا 2 جي، ولا 2 جي نعرفو بلي ثقيلة، دونك ما تسناوش باش راح تكون يعني رابيد ولا سيتو. جينيرالمون هذا واش فيها الساعة هذه. دونك كيما قلنا من قبل، دونك الساعة هذه تحب تستعملها تروليها مع التليفون تاعك ديراكتومون و تيتيليزيها، تسمى تستعمل لي زابال بلابيس لاي في التليفون تاعك ديراكتومون هنا لي تسمى تستعملها هنا، ولا تحب دير اون كارت ميموار ولا اون بيس وحدوخرى كاريمون هنايا وتستعملها ديراكتومون بالتليفون، تسمى تولي عندك ان تليفون ان دوزيام تليفون عبارة عن ساعة. هايليك. وهنا عندك نسيت راكورسي هذا. هنا عندك الوقت، وهذا الكادرون هذا يتبدل، تسمى عندك شوا انطر ثلاث انواع من عندك هذه نيميريك، وعندك زوج انالوجيك، عندك الداتور وعندك الوقت. بون انا شخصيا نسيت هاد الساعه هذه، يعني اللي كيما يقول لك اللي فريمون يعني دو بون كاليتي، ميم كاليتي كيما يقول لك كي تجري مكالمات ولا لو سون الي كيما يقول لك نات، وميم كيسمعوك طري بيان. و نهضروا على لوطونومي تاع لا باتري تاعها. بون كي تيتيليزيوها بزاف بون كومونيكاسيون وكدايا تشد لكم واحد نهار ونص، بصح كان ما نيتيليزيوش لا فونكسيون تما تاع المكالمات الهاتفيه، تما جوست بور نستعملوها كساعه، مو تشد لك حتى ربعيه 4 جور ما تشارجيهاش. مي كيما يقول لك سا ديبون كل انسان، تما اللي يستعمل بزاف المكالمات الهاتفيه ماشي راح تشد له، تما تشد لك واحد نهار ونص ماكسيموم 2 جور، باسكو لا بيس تاكل لا باتري. بصح واحد يستعملها يعني كيما يقول لك يستعملها جوست بور كيما يقول لك الوقت و ما راح تشد لك حتى السمانه. هذه هي هذا لو تيست تاعنا تاع تسمع لا مونطر ا بلس. ان شاء الله يكون فاتكم هذا لو تيست، ولا بروشين ان شاء الله نديرو نوتر تيست تاعنا نوتر برودوي. وميرسي على المتابعه تاعكم، وما تنسوش ديرونا انتي لايك. يعطيكم الصحه والسلام عليكم.